السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكمل الجزء الثاني من المحاضرة الثانية. راح نبلش بشرح موضوع الخاص بالميموري يونت. عادة ما يتبادر إلى ذهننا السؤال التالي إنه where the programs and data are stored. هناك نوعيتين من الميموري يونت، read only memory و random access الرام. بالنسبة للread only memory تسمى بالروم، عادة ما يحتوي pre-programmed computer instructions مثل Basic Input Output System أي البايوس، برامج الخاصة بالبايوس. أما بالنسبة للراندوم أكسس أو الرام تستخدم لخزن البرامج والبيانات التي تنفذ بصورة آنية، وعادة ما تكون موجودة من تكون الكهرباء موصولة إلى اللابتوب أو الجهاز الكمبيوتر. في حال إطفاء الباور عن جهاز الكمبيوتر أكيد راح نفقد هذه البيانات أو هذه البرامج. هذا ما أخذناه سابقاً بالنسبة للفولاتيل والنون فولاتيل، الأجزاء الخاصة اللي لها علاقة بالكهرباء والأجزاء اللي ما لها علاقة بالكهرباء، يعني هنا مثل الروم ما يفقد البيانات في حال لو كانت الكهرباء مطفية. طبعاً هناك عدة أنواع من الانبوت ديفايسز راح نشرحها بصورة سريعة. عادة ما الكيبورد والماوس، جويستيك، الميكروفون، الويب كام، السكانرز تعتبر نوع من أنواع أيضاً الانبوت ديفايس. لو نشوف الماوس أول ما بلش عندنا بهذه أنواع الفيش، هذا يسمى بالسيريال ماوس وهو أقدم الأنواع، والبي اس 2 ماوس الأحدث وهذه يكون فيه يشتبه الصورة هذه، والمعروف باليو اس بي ماوس اللي هو متعارف عند الجميع يسمى أيضاً بالأوبتيكال ماوس الماوس الضوئي، وعندنا الوايرلس ماوس أيضاً موجود في الأسواق. طبعاً هناك أنواع من أجهزة الإدخال تسمى بالأذر بوينتينج ديفايسز. هذه هي التراك بول، هذه صورة التراك بول. يعني التراك بوينت الموجودة بالبعض الكيبوردات اللابتوب أيضاً نستخدم على شكل مؤشر أو تغيير مؤشر الماوس اللي عندك. تاتش باد الاعتيادي، تاتش سكرين موجود بالموبايلات أو بالآيبادات أو أي شيء ثاني. الجويستيك الخاص بالكمبيوتر جيمز أيضاً يعتبر input device. any light pane أيضاً والlight sensitive pane يعتبر أيضاً من أنواع أجهزة الإدخال. تلاحظون بالفترات الأخيرة أو الحديثة وجود أنواع من الأقلام اللي موجود بالتابلتس أو الآيبادات أو حتى في بعض الموبايلات أيضاً يوجد هكذا أنواع من الأقلام تعتبر من أجهزة الإدخال. هناك أجهزة خاصة بالسكانينج، من ضمن هاي الأجهزة وهي الأوبتيكال سكانر، السكانرات الضوئية، والكارد ريدرز. سابقاً يستخدم الكارد لإدخال وقت بدء الدوام ووقت نهاية الدوام. يدخل هذا الكارد في جهاز خاص لقراءة المعلومات اللي بيه وساعة الدخول أو ساعة خروج الموظف. الباركود ريدرز، هذا هو الباركود ريدرز الموجود أيضاً في بعض الأسواق والسوبر ماركت، يقوم بقراءة الباركود الموجود عليه بعد ما يتم تثبيت السعر مسبقاً من قبل السوبر ماركت أو مدير السوبر ماركت. أما هناك أنواع من الأجهزة تستخدم character and mark recognition، تميز الأحرف والمارك الموجود داخل مثلاً فيزا معينة أو حتى باسبورت أو غيرها من الأوراق أو الكارتات الموجودة عليه. الاوتبوت ديفايسز اجهزه الاخراج مالتنا، اكيد المونيتور يعتبر نوع من انواع اجهزه الاخراج. الاوديو سبيكرز والبرنترز ايضا تعتبر من الاوتبوت ديفايسز. any media used by computer in displaying its responses to our requests and instructions يعتبر هو output devices.
هناك عدة أنواع من المونيترات، والنوع القديم هو الكاثود راي تيوب أو CRT. كان موجود هكذا نوع من المونيترات في السابق، يصرف طاقة كهربائية أعلى، درجة الوضوح يكون أقل أكيد من ال LCD أو Liquid Crystal Display، حيث يوجد نوع ثالث وهو ال LED أو Light Emitting Diodes، الدايود أو الصمام الباعث للضوء. عادة ما توجد أنواع من البرينتر، يوجد أكثر من نوع من البرينتر. طبعا هناك نوعين رئيسيين من أنواع البرينترز: الإمباكت برينترز والنون إمباكت برينترز. الإمباكت برينترز uses pressure by physical striking the paper، يعني تستخدم الضغط على الورق حتى في سبيل أن تطبع الورقة. من أنواعها أو الأمثلة عليها هو AC wheel printer، line printers، dot matrix printers والباند printers. أما النون امباكت برينترز ما تستخدم البريشر على البيبر مالتنا، بس بدلا عن ذلك تستخدم الليزرز او الانك سبراي او الفوتوغرافي او حتى الهيت، عمليه استخدام الحراره في الطباعه. اذا هذا النوع دائما ما نلاحظه في الطباعه، هاي النوع من الطابعات تصدر صرخات او اصوات عاليه جدا في الطباعه ومزعجه، اما هذا النوع يكون اقل ايضا كلفه في بعض منهم، مثل تستخدم الحبر او الاحبار او غيرها. هاي الاشكال الموجوده اللي تخص الدوت ماتريكس برينتر، الليزر برينتر، والانجيت او الانجيت برينتر. اوكي، وصلنا الى secondary storage devices. عاده ما هناك اجهزه تستخدم الخزن وهي تكون attached to the computer system حتى allow you ان to store programs and data بصوره دائمه لغرض استرجاعها بالمستقبل حسب الاستخدام اللي انت تريده. ممكن نوع فلوبي ديسك او هارد ديسك او حتى السي دي روم تستخدم ايضا لخزن البيانات. هذه انواع من انواع الديسكات تستخدم في السابق لخزن بيانات. لو نلاحظ انه قابليه الخزنيه لهكذا نوع من انواع البيان الديسكات تكون قابليه خزنيه واطئه جدا، تخزن لحد 1.44 ميجا بايت. مثل ما تلاحظون حتى اغنيه بسيطه ما تقدر تخزن على هذا النوع من الفلوبي. يسمى هذا الفلوبي ديسك بال3.5. ليش اسمه 3.5؟ قطر الاسطوانه الداخليه اللي تستخدم لخزن البيانات هي 3.5 انش، وهو كان معروف جدا في السابق. طبعا اكو نوع ثاني وهو بالذات اي بي ديسك، تصل قابليه الخزنيه الى حد 250 ميجا بايت. هذا الفلوبي ديسك عاده ما يكون اغلى، وايضا 3.5 انش الدايمتر مالته، القطر مال الاسطوانه، يخزن معلومات اكثر من الفلوبي ديسك ذاك. اما الهارد ديسك درايف او ال HDD هو made of solid materials unlike floppy disk. عاده يصنع بشكل من مواد صلبه، مو مثل اللي تشيل المواد المرنه اللي دائما الفلوبي ديسك يتعرض الى فقدان البيانات بسرعه وبسهوله. تقريب مغناطيس من عندها ايضا يعرضها الى تلف البيانات. عاده ما الهارد ديسك يخزن كميه كبيره من البيانات، اكبر بكثير من ما تخزن الفلوبي ديسك او حتى الزد اي بي ديسك، مثل ما متعارف الى عدد من التيرات. وصل القابليه الخزنيه للهارد ديسك يحتوي على اسطوانه وابره لقراءه البيانات الموجوده على الهارد ديسك. الاوبتيكال ديسك هو سيدي متعارف عليه والكل نعرفه، هو ستاندرد بارت اوف مودرن ديسكتوب او حتى اللابتوب، وعاده ما يستخدم لخزن المالتي ميديا، والغرض الرئيسي ايضا تحميل الالعاب عليه او التطبيقات. ايضا هناك عده انواع من السي دي روم. هناك نوع يسمى بالبلوراي ديسك،
قابلية الخزينية تصل إلى 40 جيجا. تلاحظون قابلية خزينية عالية للجهاز أو للسي دي. وعندنا الدي في دي أو ديجيتال فيرساتile ديسك، ودي نوعيتين يكتب عليه بعض الأحيان دي في دي ار، وهو رايت وانس، يعني يكتب عليه أو يستنسخ عليه مرة واحدة، وقابلية الخزينية 3.95 جيجا بايت. والدي في دي ري رايتبل 3 جيجا بايت قابلية الخزينية. وهناك السنجل لاير والدبل لاير كنوعيتين من أنواع الدي في دي. الكومباكت ديسك الاعتيادي هو السي دي ار، إذا مكتوب عليه سي دي ار أي رايت وانس، يصل إلى 650 ميجا بايت. والسي دي ار دبليو وهو ري رايتبل يصل إلى 700 ميجا بايت. مثل ما تلاحظون بهذه الصفحة أو هذا البيج other secondary storage، من ضمنها الفلاش ميموري كاردز المتعارف عليه موجودة بالموبايل أو حتى اللي تربط إلى اللابتوب، واليو اس بي فلاش درايفرز وغيرها من أنواع المستخدمة للخزن. في السابق حتى نشتري سيستم يونت أو حاسبة كنا نحتاج إلى بعض الأجزاء الرئيسية لشرائها وتجميعها في سبيل أنه نجهز لنا كمبيوتر على شكل ديسكتوب. أول شغلة نحتاج نشتري الكيسنج أو الكفر الخارجي اللي يكون في داخل الباور سبلاي والمذر بورد وغيرها من الأجزاء. نحتاج أيضا أن نشتري المذر بورد ومايكرو بروسيسور. الميموري مالتنا الرام مالتنا شقد حسب ما موجود في السوق وحسب قابلية للشراء. الفيديو كارد أو كارت الشاشة كل ما كان سرعته عالية كل ما أفضل في سبيل أن يستخدم في الألعاب وفي المونتاج. أيضا الساوند كارد، فلوبي ديسك درايف، هارد ديسك درايف، سي دي روم. أيضا المودم لابد أن تكون هناك وجود كارت مودم حتى نستخدمه في الشبكات أو في الإنترنت. هذا شكل الباور سبلاي مجهز القدرة أو الكهرباء، وهو responsible for powering every device in your computer. Parts of power supply، شنو الأجزاء الداخلية الموجودة بالباور سبلاي؟ أكيد هناك ديسك درايف كونكترز، كونكترز خاصة هاي الوايرات تروح إلى الديسك درايف للسي دي روم مثلا أو فلوبي ديسك مثل ما كان في السابق. المذر بورد كونكتر هذا هو الخاص بالمذر بورد، يجهز لنا قدرة للمذر بورد. والباور سبلاي للفان الموجودة داخلية. الانبوت فولتج سيلكتر والكفر أيضا يحتوي بعض الأضوية وبعض الأشياء الكمالية. والباور فليكس غيرها من البلاكات الموجودة أيضا تربط إلى الباور سبلاي، مثل ذني تجيب الكهرباء من الخارج إلى الباور سبلاي. المذر بورد بتعريف بسيط له هو البورد الحاضن أو physical arrangement in computer that contains the computer basic circuitry and components. شنو الكومبوننتس الموجودة داخل المذر بورد؟ هو اللوحة الأم مثل ما معروف، يحتوي على مجموعة من المكونات المهمة بتجميعها تكون لنا البي سي مالتنا. من الكومبوننتس الموجودة المايكرو بروسيسور، الميموري مالتنا، البيسك انبوت اوتبوت سيستم، البايوز الموجود على شكل تشيب سيت اسود اللون، يحتوي على كل الاعازات التي تساعد في بدء تشغيل اللابتوب مالتنا او اني بي سي خاصه بنا. الاكسبانشن سلوت، السلوتات الخاصه بالتوسعه، والانتركونكتنج سيركت. اما بالنسبه للسوفت وير شباب، الانستراكشنز شو تسوي لنا؟ عادة ما الإعازات تساعدنا أو تساعد الكمبيوتر لمعرفة كيفية معالجة البيانات اللي قادمة إليه وبأي صيغة وبأي شكل أن تكون. إذن بتعريفها باللغة الأكاديمية instructions that tell the computer how to process data into the form you want. Software and programs are interchangeable. كنا نعرف السوفت وير والبروجرامز بالإمكان تغييرها مستقبليا حسب ما يتطلب من عندنا الحل. مثلا لو تلاحظون بالموبايلات الايفون او الهواوي كل فتره يجيكم تحديث للسوفت وير عليه،
في سبيل أنه يكون دائما متلائم مع البيئة الخارجية للبرامج. هناك two major types من السوفت وير، عادة ما تكون سوفت وير خاصة بالسيستم، وهناك سوفت وير على شكل ابلكيشنز. خاصة بالسيستم هو الدرايفرات، السوفت وير خاص بالدرايفرات، تعريف الماوس كارت الشاشة وغيرها، يعني سوفت وير سيستم. أما بالنسبة للابلكيشن هو الزوم اللي احنا نسجل عليه والاوفيس وغيرها من التطبيقات المتوفرة بكثرة على الكمبيوتر. هنا تنتهي محاضرتنا لهذا اليوم، وإن شاء الله نلتقيكم في المحاضرات القادمة على خير بإذن الله تعالى.